أهلا وسهلا بكم في قناتي هنور أرت. هنكمل الجزء الثاني من عمل الشنطة. بكمل الغرز بنفس الترتيب لغاية لما بوصل لقاعدة الشنطة. شكل الغرز بدأ يتغير لأن هنا الغرز مستقيمة، في الجوانب كان في منحنى، فده كان مدي شكل معين. فهكمل هنا الغرز لغاية لما اوصل لنص الشنطة بالظبط. وصلت للنص، بدخل الخيط في المربع الموجود في النص بالظبط، وبعمل آخر غرزة بميل. بعد كده بنزل في المربع اللي تحتيه وبعمل غرزة تانية، ودايما بعد الخيط وبفرد الخيط وانا بشتغل علشان ده بيدي شكل لطيف وبيدي شكل جميل للغرز في النهاية. بكده اكون قفلت قاعدة الشنطة، ودي كده اخر غرزة معايا. بعد ما بسحب الخيط ده بيكون شكل الغرزة، ومن الناحية التانية بكرر نفس الغرز باللون الاسود. ده هيكون شكل قاعدة الشنطة والجوانب الاتنين اشتغلت بيهم بنفس الطريقة، وده هيكون شكلها. كان في صف قلتلكوا عليه في المستطيل، صف زيادة. الصف ده هعمل فيه غرز بميل. هتبدأ في المربعات اللي انتهت فيها الغرز الأولى أو الصف الغرز، يعني هتبدأ من المربعات اللي انتهت فيها الغرز، وهعمل غرز بميل بالشكل ده، وهكمل بيه لغاية نهاية الصف. وده هيكون شكل نمط الغرز. وصلت هنا لآخر غرزة بميل في الجنب من هنا. متبقي معايا هنا قاعدة الشنطة لسه في جزء ما اكتملش، فهعمل فيه غرز باللون الذهبي، هعملها بميل وهكمل بيها لغاية النهاية. شايفين الغرز اللي باللون الذهبي من قاعدة الشنطة من تحت؟ هعمل زيها بالظبط هنا غرز بميل باللون الذهبي. بسحب الخيط على مربعين اتنين، بعد كده بكمل باقي الصف وبسحب الخيط على 3 مربعات بميل زي ما هنشوف دلوقتي. وصلت لاخر غرزة وكملت الغرز. هقلب البلاستيك واقص طرف الخيط والسعه بالنار. اطراف الخيوط لازم تتلسع بالنار علشان ما تسرفلش، وفي نفس الوقت بلزقها في الخيط علشان تثبت وما تتحركش وما تتفكش معايا بعد كده. اي طرف خيط في ظهر الشنطة بقصه وبلزقه بالشكل ده. فاضل معايا دلوقتي الغرز في الجوانب. ببدأ من اول هنا، بحدد الميل اللي هشتغل بيه وهكمل بيه.
بعمل غرز بميل من اول الطرف البلاستيك، وبعد كده بكمل الغرز بنفس الترتيب. تحديد الميل مهم، ما يكونش الميل زيادة عن اللازم فيكون في تزاحم خيوط، ولا يكون الميل اقل فيكون البلاستيك واضح ويكون في تباعد بين الخيوط. بخلي الميل في النص كده، يعني بخليه مظبوط لغاية لما يغطي البلاستيك ويكون شكله مقبول وشكله لطيف في الجوانب. وبمسك طرف الخيط بإيدي من الناحية التانية وبيدخل ما بين الغرز. لما بوصل لنهاية السطر بكمل الغرز بنفس الترتيب، بس هنا في الزاوية دي بزود فيها خيط زيادة علشان الخيوط تكون ماشية بترتيب كويس. خيطين في مربع واحد، المربع اللي في الزاوية دخلت فيه خيطين. بعد كده برجع بكمل خيط واحد من كل ناحية، وبكمل الغرز بنفس الميل لغاية لما بتنتهي معانا بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي. ده بيكون شكل الغرز بعد ما بخلص. بقلب البلاستيك واقص الخيط والزقه، ودايما بتأكد ان اطراف الخيط مشدودة كويس ولازقة كويس، مفيش اي احتمال ان في اي غرزة تتفك بعد كده. فاضل معايا الجنب ده من الغرز. برضو نفس الفكرة، بحدد الميل الاول من الجنب من تالت مربع، وبمسك طرف الخيط بايدي علشان يدخل ما بين الغرز، وبكمل الغرز بميل بنفس الترتيب لغاية لما بوصل للنهاية.
لما وصلت لنهاية الصف في منحنى، المنحنى ده فيه مربعات كبيرة، ممكن احتاج ان انا ادخل الخيط مرة واحدة، ممكن ادخل الخيط مرتين او 3 علشان اظبط الميل بتاع الخيط، والخيط يفضل مكمل معايا، او الغرز تكمل معايا بنفس الميل. فهنا دخلت الخيط مرة واحدة، هاجي بقى في المربع اللي بعديه هدخل فيه الخيط 3 مرات. الخيط في المربع الموجود في طرف البلاستيك فقط، لان ده مربع كبير، وهتعامل معاه ان هو عبارة عن كذا مربع مع بعض. وبكمل فيه الغرز لغاية لما امشي بميل مظبوط يغطي البلاستيك تماما، ما يكونش فيه اي فراغ من البلاستيك واضح. وبكمل لغاية لما اوصل لنص الشنطة. شايفين هنا بدخل الخيط مرة تالتة في المربع الموجود في المنحنى، وبكمل الغرز. بعد ما بعدي المنحنى بكمل الغرز بميل في مربع واحد في طرف البلاستيك، والمربع اللي انتهت فيه الغرز المربعة، وبكمل لغاية لما بوصل لنص البلاستيك. وصلت للنص، هبدأ أقفل صف الغرز، وبتنتهي الغرز على 3 مربعات بميل، وبعدين مربعين لغاية لما أغطي البلاستيك تماما. ومن الناحية التانية نفس الخطوات بالظبط. بعد ما بنتهي من آخر غرزة معايا، ببدأ أعمل غرز على أطراف البلاستيك، وبدخل طرف الخيط في كل مربع موجود في الأطراف، والف الخيط حوالين البلاستيك علشان اغطي البلاستيك تماما. لما بوصل للمنحنى بتكون المربعات هنا كبيرة، فبدخل الخيط مرتين في كل مربع كبير موجود في المنحنى. بعد كده بدخل خيط واحد بس في المربعات الصغيرة. هوقف هنا الغرز، ومن الناحية التانية
هعمل غرز برضو في اطراف البلاستيك في الجزء ده وفي جوانب الشنطة من فوق، بس مش هعملها دلوقتي. بعد ما انتهيت من عمل الغرز بتأكد من اطراف الخيوط ان هي لزقت كويس، مفيش اي خيط اتفك مني ولا في اي خيط فيه اي مشكلة. اي خيط او طرف خيط موجود بلزقه بثبته كويس. بعد كده بجهز البطانة اللي هخيطها على شبك البلاستيك. أبدأ أقص القماش وأبعد 2 سنتي تقريبا عن الأطراف البلاستيك، وبقص البطانة من كل جنب من الجوانب. بثبت البطانة بدبوس أو بمشبك من كل جنب من الجوانب، وبعد كده أبدأ أخيط. الزوايا اللي موجودة في البطانة بقص جزء صغير، مش بوصل للآخر، ده بس علشان يساعدني ان انا اعرف اتني القماش لما اجي اخيط البطانة. من كل زاوية بقص جزء صغير بعد ما بكون ثبتها بالمشابك. بشيل اول مشبك وبتني القماش وابدأ اخيط. وانا بخيط لاحظت ان البطانة محتاجة تتقص شوية من الزاوية، بقص جزء صغير على قد ما انا محتاجة اني اخيط البطانة. بكمل خياطة باقي الجوانب كلها بنفس الطريقة، وده بيكون شكلها بعد ما بتنتهي من كل جنب من الجوانب، ده بيكون شكل البطانة. بكده يكون انتهى الجزء الثاني. شكرا جدا على المشاهدة، تابعوني في الجزء الثالث والأخير من عمل الشنطة.